والله يا شيخنا انا مستحي منك بيناتنا العباس. ليش؟ ايوه على هاي الطلابه هاي مال تدري بيها، دوم يدقون عليه ربعنا وهنا وعمامنا. ايه. والله العظيم كل ما يردون يسوون شغله انا موقفهم. الله يحفظك مالنا. مال كرار ابو العمارة. ايه. يا شيخنا انا من قالوا لي ابو عمار والله العظيم خلنا نعطيك حكاية. اليوم انت مو غشيم. نعم. وانت شيخ وتحل المشاكل مال الدنيا كلها. ايه. والله العظيم يعني شوية عندي صعبة، لو غير ابو عمار والله العظيم ما اخليه ينام ليلة ببيتي. هاي وحده. والله صحيح. اي والله انا ابو سرحان شيخنا تعرفني. ايه. من قال يا ابو عمار والله اطول بيها السالفة قمت. الله يعزك. رحم الله والديك. اليوم قال يم على حاتم ويم فلان ويم فلان، والله العظيم هذول شوف على حاتم وغيرها القاعد بالبلديات والقاعد غاد والقاعد بالكوت، احنا نوصل له شيخنا انت مو غشيم.